النهاردة نقدم لكم 7 مشروبات قاهر للأمراض ومقوٍ عام ومقوي للمناعة وهاضم للطعام ومفتت للحصوات ومعالج للجهاز الهضمي ومضاد للسرطان ومقوي جنسي. حضروا ورقة وقلم عشان هنكتب حاجات كتير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة أنا جايب لكم معايا 7 مشروبات من ابتكار دكتور جودة محمد عواد. خلاصة 20 سنة بيعمل فيها في مجال علاج الأمراض، وهذا الشخص يعني أنا بحترمه جدا لأني أنا متابعه من سنين طويلة يعني. يعني هذا الإنسان مخلص إخلاص لا حدود له. دكتور محمد عواد، دكتور جودة محمد عواد. لما جيت من السفر فكنت متشوق جدا ان اشوف فيديوهات، لاني كنت يعني فترة طويلة اتحرمت من اني اشوف اليوتيوب بامعان يعني. فصدمت كده بفيديو لدكتور جودة، وفي وسط الفيديو كده كان راح مجمع 7 مشروبات من ابتكاره الشخصي وهو كعالم. حتى في ناس يقولوا لي ايه، احنا بنتابعك وبنتابع دكتور جودة. ما ينفعش يا جماعة، يعني انا ما اتحطش انا ودكتور جودة في جملة واحدة. دكتور جودة يتحط وبعدين فين في الاخر حد يقول ايه نحط ايهاب، لانه هو عالم. انا ناقل للعلم، انا مش اكتر من كده. انا ناقل للعلم، يمكن بقوله بطريقة هادية شوية، انما أنا هو العالم وانا مجرد ناقل للعلم. يعني حدش يعني زي دكتور محمد الفايد، ربنا يبارك فيه، عالم جليل. ما ينفعش نقول احنا بنتفرج عليكم بنتفرج على دكتور محمد الفايد، ما ينفعش يعني، عذرا يعني، كل واحد يعرف قدره. انا بس هشرح لكم اللي هو ال7 مشاريب بهدوء كده وبالراحه، ويا ريت تكونوا جبتوا ورقه وقلم عشان تكتبوا ورايا، عشان الحاجات دي خلاصه الخلاصه. اول مشروب اسمه المشروب الذهبي. على فكره ذهبي وفضي وبرونزي، هم في 3 مشاريب في الاول، ذهبي وفضي وبرونزي. وطبعا انا هسيب لكم اللينك بتاع الفيديو تحت اللي هو قال فيه، هو طبعا جزء منه اللي احنا قلنا اللي احنا بنقوله ده. ذهبي وفضي وبرونزي للونهم، مش لدرجتهم يعني، مش درجة قوتهم، بس للون يعني، للونه، لونه فضي، لونه ذهبي، لونه برونزي. فالمشروب الذهبي مكون من معلقة عسل ومعلقة خل أعشاب، يعني زي خل التفاح أو عصير ليمون، ويتدوبوا في كوباية مية ويتشربوا من 3 ل5 مرات في اليوم. أول مشروب المشروب الذهبي، معلقة عسل ومعلقة خل أو عصير ليمون، ويتقلبوا في كوباية مية دافية، ويتشربوا من 3 ل5 مرات في اليوم. فوائد المشروب ده ايه؟ اولا توسيع الاوعيه. الاوعيه بصفه عامه اللي هي اوعيه زي الشرايين والحاجات زي كده. تقويه الذاكره، المناعه ضد البرد، الانفلونزا، الحاجات اللي هي امراض الشتاء. تعالج الاسهال وتعالج الامساك في نفس الوقت. يعني انت عارفين الادويه الغير كيميائيه ممكن تعالج الشيء وضده، لان هي بتاعت ربنا فطريه. والمشروب ده للجميع، صغار وكبار وكله. مشروب نمرة 2 اللي هو المشروب الفضي، ملعقة صغيرة من لبان الذكر وملعقة صغيرة من الصمغ العربي، ويتدوبوا في كوباية مية دافية. يتشرب كم مرة؟ يتشرب 3 مرات. فوائده ايه؟ عظيمة جدا. اللي هو المشروب الفضي يعالج الامساك، ويعالج القولون، ويعالج الكلى، ويرجعها لما كانت عليه إذا كانت حتى لو كانت ضامرة،
وحسب كلام دكتور جودة ان هي بتزود الكلى. الكلى طبعا صغيرة كده يا جماعة، بتزود حجم الكلى نص سنتي كل شهر. يعني بيعالج الفشل الكلوي. الكلى اللي بتكون ضامرة بيعالج الكلى. وعلى كلام دكتور جودة ونحن نثق فيه ثقة كبيرة، بيزود حجم الكلى الضامرة حوالي نصف سنتي كل شهر. المشروب الثالث المشروب البرونزي. 10 كوبايات مية نحطهم في حلة، ونحط عليهم 10 معالق شعير بقشره، و10 معالق بقدونس مقطع، ونسيبهم يغلوا مدة مثلا تلت ساعة. والمية بتاعتهم تتشرب على مدار اليوم كوباية كل ساعتين. بتعمل ايه؟ بتفتت الحصوات، بتفتت حصوات الكلى، تعملها تراب. مشروب الرابع وهو سماه دكتور جودة المشروب السحري. المشروب السحري ده انا عملت عليه فيديو قبل كده، بس هقوله تاني عشان احنا بنجمع المشروبات كلها ال7 مشروبات مع بعضها. الفيديو اسمه اقوى مضاد حيوي طبيعي. نجيب 5 كوبايات مية مغلية، 5 كوبايات مية مغلية. نحط على الكوباية الاولانية 5 كوبايات كبيرة من المية المغلية. نحط على الكوباية الاولانية معلقة كبيرة من اللبان الدكر، ونحط على الكوباية التانية معلقة كبيرة من الراوند، ونحط على الكوباية التالتة معلقة كبيرة من المر، ونحط على الكوباية الرابعة معلقة كبيرة من القرفة، ونحط على الكوباية الخامسة معلقة كبيرة من القرنفل. الحاجات دي ممكن تخشوا على النت على الويكيبيديا وتكتبوا بس الاسم، هتلاقوا كل حاجة عنها بالعربي وبالانجليزي وبكل لغات العالم. 5 كوبايات مية مغلية. الكوباية الأولى محطوط عليها معلقة كبيرة لبان دكر. الكوباية التانية محطوط عليها معلقة كبيرة راوند. الكوباية التالتة معلقة كبيرة من المر. الكوباية الرابعة معلقة كبيرة من القرفة. والكوباية الخامسة معلقة كبيرة من القرنفل. كل الحاجات دي ال5 كوبايات دول تشيلهم تغطيهم وتسيبهم 24 ساعة، وبعد كده تصفي المية بتاعتهم فيطلعوا لك 5 كوبايات في أبريق في أي حاجة. حطهم في التلاجة. شرب الأطفال أو الكبار، يعني الأطفال يشربوا معلقة صباحا ومعلقة مساء. مضاد حيوي طبيعي لكل الأمراض. مضاد حيوي طبيعي لكل الأمراض. الكبير يشرب نص كوباية، كبير يشرب نص كوباية الصبح ونص كوباية بالليل. الأطفال الصغيرين يشربوا معلقة كبيرة الصبح ومعلقة كبيرة بالليل. مضاد حيوي لكل الأمراض. علاج للفيروسات، علاج للبكتيريا، علاج للفطريات، وكمان علاج لالتهابات الرحم. للسيدات ينفع غسول، يعني ميه دافيه وتحط عليهم نص كوبايه ميه، وينفع غسول كمان لاي التهابات. مضاد حيوي طبيعي. اي يعني مثلا جرح ولا حاجه تحط عليها الجرح ان شاء الله يعمل مضاد حيوي للجرح. اي شيء مضاد حيوي طبيعي، كما لو كان مضاد حيوي طبيعي، اقوى مضاد حيوي. ولو حبيتوا ارجعوا للفيديو اللي انا عملته قبل كده اللي هو اقوى مضاد حيوي طبيعي. المشروب الخامس هو المشروب الهاضم. المشروب الهاضم ده عبارة عن 3 اختيارات. اما كوباية رمان مخلوط في الخلاط، وده هاضم ومقوي وليه فوائد كتير جدا ومقوي جنسي وكل حاجة. او تجيب كوباية مية سخنة وتحط عليها معلقة، او تجيب معلقة عرق سوس وتحط عليها مية سخنة في كوباية وتشربها، برضو هاضمة وممتازة جدا. واحنا قلنا عن العرق سوس ده كلام كتير جدا في عرق سوس قاهر الأمراض وحاجات زي كده في فيديوهات سابقة. كوباية مية سخنة وتحط عليها معلقة عرق سوس بودرة معروفة موجودة في كل مكان.
وتقلبها وتغطيها وتشربها زي الشاي الكشري، زي ما احنا بنعمل شاي كده، شاي كشري، وهو سكره منه فيه. او تجيب علبة زبادي تحطها في الخلاط مع معلقة عسل مع ليمونة بقشرها، تضربهم في الخلاط وتشربهم. كوباية زبادي بيسموه في الشام لبن، وبيسموه أظن في المغرب يوجورت. أنا كنا في ليبيا كان اسمه يوجورت. ويعني معروف الزبادي اللي هو إيه، اللي هو التقيل، اللي هو اللي في العلب دي، في العلب. كوباية زبادي ومعلقة عسل وليمونة بقشرها. يعني يا إما كوباية رمان في الخلاط، يا إما معلقة عرق سوس على مية دافية، على مية سخنة، يا إما زبادي ومعلقة عسل وليمونة بقشرها. وده المشروب الهاضم. المشروب السادس هو مشروب الطاقة. ده مشروب معمول للرياضيين. تضرب 5 فواكه ومعليهم معلقة عسل. ال5 فواكه يعتبروا مذكورين في القرآن: التمر أو البلح، التين سواء كان تين طبيعي يعني طازة أو تين مجفف، رمان، تفاح، عنب. 5 فواكه: تمر أو بلح أو عجوة أيا ما يكون، تين سواء تين طازج أو تين مجفف، رمان، تفاح، عنب. المشروب ده مشروب اسمه مشروب الطاقة. بيقول للي بيلعب مباريات يشرب نص كوباية قبل المباراة ونص كوباية بعد المباراة. فوائده بقى هنقولها دلوقتي. يعني ممكن تشرب كوباية قبل المجهود اللي احنا هنقول عليه. ممتاز. مقوي جنسي، كوباية كده، ومقوي للذاكرة، ومقوي للجسم بصفة عامة. يعني هو كان دكتور جودة قال ايه: لو عايز تتخانق اشرب كوباية من ده وانزل اتخانق، انزل اعمل مشكلة وتبقى تمام، يعني تعرف تسد في المشكلة تمام. المشروب السابع مشروب علاج السرطان. أي سرطان، مشروب يعالج السرطان. مشروب في غاية البساطة: فجل، جرجير، بصل، جزر، بقدونس أو كرفس. 5 حاجات دول جيبهم، حطهم في الخلاط بتاع الجزر مثلا، واضربهم في الخلاط. اشرب منهم مشروب واحد الصبح، كوباية الصبح وكوباية بالليل. أي سرطان يقضي عليه خلال شهر. ربنا يعافي كل الناس. تشرب كوباية صباحا وكوباية مساء. بصوا يا جماعة، احنا اللي احنا قلناهم دول 7 مشروبات طبيعيين. لازم نهتم ان احنا نرجع للطبيعة. وخدوا بالكم، ومش غاليين. يعني بالنسبة للأدوية دول يعتبروا ولا حاجة. فياريت كلنا ننتبه لهم. إذا كنت ما كتبتش، ارجع تاني، هات ورقة وقلم واكتب ورايا اللي احنا قلناه، وإن شاء الله ربنا يكرمنا ونستفيد. وأي حاجة هلاقيها هجيبها لكم. انتظروني فيديوهات جاية كتير إن شاء الله الشهر ده، تعويضا شهر ونص اللي فاتوا. قولوا قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن كنت أول مرة تشوف فيديوهاتنا، اشترك في القناة وما تنساش تدوس على الجرس ده علشان تجيلك تنبيهات كل ما عملنا فيديو. وإن عجبك الفيديو دوس لايك وعلق وقول لنا رأيك أو نقدك البناء. ولو حابب شارك الفيديو مع الأصدقاء.